السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوف، تشي كيفارا مات سنوات، دابا هادي سنوات باش مات، وخلى واحد المقولة شهيرة باش تعرفوا بأنه السيد كان واعي لواحد الدرجة ما كتصورش. بقى الشعب المغربي في 2026 كاين المدارس وكاين الانترنت وكاين كل شيء، وما قدرش يفهم ال message اللي بغى يوصل تشي كيفارا لهذا الشعب، للشعوب او للشعب المغربي. غادي نوصلوها. قال فيها بالحرف الواحد مقولة شهيرة: "أيها الواقفون على عتبات الجوع، طوروا فإن الخبز لا يأتي بالركوع". والشعب المغربي باقي ما باغيش يفهم. طوروا، ما قالش لكم هربوا للبحور. أيها الواقفون على عتبات الجوع طوروا، هو قال الخبز، ولكن غادي نقول لكم أنا: أيها الواقفون على عتبات الجوع طوروا فإن الحرية لا تأتي بالركوع. الحرية ديالكم ما غاديش تجي بالركوع، راه ماشي غتركع وتكوز الملك وتقول عاش الملك راه غتجيك الحرية ولا غتجيك الكرامة ولا غيجيك الخبز. الا كتقلب على الخبز يضرك الجوع، راه البحر ماشي هو الحل. راه خاصكم تطوروا على ديك العصابة ديال العلويين، راه العصابة ديال العلويين هي السبب المعاناة ديالكم. خاص اي واحد بغى يخرج للشارع اولا كيفكر تدار شي حاجة اولا تكون شي مظاهره اولا، اما داكشي ديال التنظيم ومنظمين وكذا ونخرجوا نهار 9، نخرجوا نهار 10، بالنسبة لي انا كيبان لي داكشي ما مفروغ منه. اي واحد غادي يخرج للشارع قصدوا القصر ديال الملك. تشي كيفارا مات سنوات دابا هادي وخلى لكم مقولة، حلوها مزيان وفهموا شنو بغى يوصل لكم. ما كاينش هاد تشي كيفارا، كاين بزاف خلاو لكم مقولات اللي تقدروا تستافدوا منهم. انسان يفكر بعقله، لانه البحر راه ماشي هو الحل. الحل باش تجيب لولادك وولاد ولادك تضمن لهم المستقبل هو الطور على ذاك النظام العلوي. طوروا وما تكوزوش لذاك النظام العلوي. طوروا فان الحرية ما تجيش بالركوع، او الخبز ما يجيش بالركوع. وتحياتي لكم.